يلا بس فكنا من اذيتك. بالله عليك الرحمن الرحيم. وصل لي ثوب بعد. انا بوصل لك ثوب يلا. عليك العافيه بعد. فخر جاي جنبي بعد. انا جايك بعد عمري بعد عمري خلاص سم بسم الله سم. جيبوا لها بيبسي جيبوا لها لبن جيبوا لها بيبسي ولا لبن جيبوا لها بيبسي ولا لبن. لبن فيه. بسم الله عليك بسم الله عليك يا بعد عمري ما توقعنا كذا يعني بيصير الموقف. شوف شق ثوبي وتوقع. يلا ما عليك بسم الله. بسم الله عليك عليك بالعافيه بعد عمري. جيب لي موز محمد جيب لي موز. هذا عشاء. نعمك الله. وين اللحوم؟ نعمك الله مو بنعمة. وين اللحوم؟ جيب لي موز في اللحوم. جيب لي موز يا وين اللحوم وينه؟ وين اللحوم؟ مسكة وخانية مسكة وخانية مسكة جيب لي موز جيب لي موز جيب لي موز خلي عشا يا شباب روحونا كم محمد كم. خلاص خلوه يمشي رجل البيت